السلام عليكم الحباب، معكم لطفي Double Kanon. والله يا خوتي غير حشمتوني، عدت نحشم ندخل للتيك توك ولا البلاصه tellement نشوف les réactions تاع الناس. شكرا ليكم، ربي يستركم. والله ça m'a touché, ça fait plaisir. ربي يحفظكم. تحيه للناس كل les jeunes، هذوك الناس كبار شفتهم، سبحان الله، يعني قال كنا نسمعوا لطفي. والله يا خوتي غير ça fait plaisir. شفت même des artistes كيما خونا كيميا لوزي من عنابه، انا نموت عليه كيميا لوزي و ça fait plaisir. والله ما كنت عارف يا خويا لوزي انك تسمع بيا ولا تعرفني، وحنا عم بالنا المعاناه تاع les artistes خاصه في الشرق وكذا باش توصل surtout في التمثيل. C'est ربي يوفقك ان شاء الله يا خويا العزيز. بزاف بعثوا لي، شفت un jeune rappeur خاوتي اسمه زاك، رائع جدا، تبعوا ديما يمد نصائح، ça fait plaisir. خليت له commentaire. الحاجة الثالثة اللي حبيت نقول عليها خاوتي بالنسبة للفيديو، عن بالك حطيناه في واحد المنصة، والمنصة هذيك حذفوا لنا الفيديو بعد تقريبا 500 ألف مشاهدة، قريب نص مليون نحاوها. وفي الليل عاودنا نشرنا الفيديو في نفس المنصة، واليوم وصلنا إلى أكثر من 1,200,000 في يوم واحد. الله يبارك. هذا انتم، أنا خاطي في هذه، أنا خاطيني خلاص. هذا بيا تزيدوا تفلقوها ترتقوها، اللي شاف يزيد يعاود يشوف. أما بالنسبة للتيك توك يا خوتي، رانا في ظرف هذا ال10 أيام ولا 11 يوم قدرتوا يدعموا صفحة، رانا أكثر من 150 ألف، الله يبارك. شكرا لكم. يعني ماذا بينا تزيدوا تدعموا التيك توك والصفحة تاع التيك توك، لأن بعدين كنت تعود يعني تموتيفيوني وتحمسوني نعودوا دوريا نديروا هكا قطعة خدمات هكا. ماشي راح نولي أنا قال لك ولا لطفي يرجع، يا ولدي احنا عندنا أولاد وعندنا تربية وراجع دروس وكنت في الهارب وكذا ولازم. Donc c'est pour le plaisir و juste باش نفرحوكم. ان شاء الله انتم تانا تفرحونا خاوتي، طلعوا لنا la page باش توصل الى اعداد ملاحه، وان شاء الله نعودوا كل خطره نحطوا دوريا خدمه شابه.